بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. مرحبا بكم في قناة نور الدين عزام التعليمية. في الفيديو السابق تكلمنا على بدأنا نتكلم على كيفية تحضير مذكرة التخرج. في هذا الفيديو إن شاء الله سنكمل ما بدأناه من قبل. سنتحدث على النقطة الأولى وهي remerciement. بعد لا باج دو غارد اللي ديجا هضرنا عليها في الفيديو اللي فات يجي remerciement. جينيرالمون remerciement راح نشكر فيها أول حاجة نشكرو فيها لونكادرور اللي ساعدنا باش وصلنا باش ننجزو هذا العمل، وأيضا نشكرو لي ممبر جيري اللي راحين يقراو المذكرة تاعنا ويكونوا في لا سوتونس، ونشكر كل واحد كان من بعيد ولا من قريب من أجل إنجاز هذا العمل. أيضا بعد الريمارسيمون يجي ديديكاس. إذا كان يكون في هذا البروجي دو فان ديتيد يكونوا زوج طلبة، كل واحد يكون عنده إهداء راح يقدمه لوالديه والأقارب تاعو والناس اللي يكونوا قراب منه. راح يدير ديديكاس مثلا تاع الطالب الأول والطالب الثاني. بعد الديديكاس كاين طابل دي ماتيير. جينيرالمون راح يخرج اوتوماتيكمون. الا كان درت لي زيتاب اللي ذكرتهم في الفيديو اللي فات راح لهنا طابل دي ماتيير راح يخرج اوتوماتيكمون. انا بور لو مومون كي نبدا الميموار تاعي نخليها فارغه، راح نكتب برك العناوين طابل دي ماتيير نخليه فيد. طابل دي ماتيير هو تقريب اخر حاجه راح نديرها في الميموار، وراح يندار اوتوماتيكمون وماش راح نكتبو كيما يديرو بعض الطلبة. دونك لهنا منش نتحدث عليه كيفاش نخدم طابل الماتير اوتوماتيكمون. نفوت بعد الطابل الماتير واش راح نلقى. راح نلقى ايضا ليست دي فيغور. لهنا شاك فيغور يكون عنده نيميروطاسيون وتكون عنده عنوان ويكون عنده لاباج. هذه ثاني راح تخرج اوتوماتيكمون، مانيش راح نديرها على ما نكتبهاش بيدي. بعد هذه راح تجي ليست دي طابلو ايضا ثاني تديرها اوتوماتيكمون. كاين بعض المذكرات يكونوا فيهم لي زابريفياسيون هما المختصرات. مثلا FAO هي فابريكاسيون اسيستي بار اورديناتور، راح نديرهم بعد ليست دي طابلو. وهكذا بعد لي زابريفياسيون كاين ثاني بعض المذكرات اللي فيهم نوميكلاتور هو كما نقولوا حنا مثلا تقول في هي لا فيتاس. دونك هذيك في هي لا فيتاس مثلا كون نقول في هي لا فيتاس، هنا الميموار كامله راح نستخدم في هي لا فيتاس، ما نقدرش ندير في هي الفوليوم وفي هي لا فيتاس. دونك لهنا راح تتخلط على القارئ، لازم تكون عندك دي نورم. دير ورقه تاع وسخ تكتب في هي لا فيتاس، كل ما تلقى لا فيتاس تحب تختصرها ولا تحب تسميها تحط في ماجيسكيل ولا مينوسكيل. دونك لازم تحافظ عليها الميموار كامله، ماشي شاك فوا تكتبها مينوسكيل ساعه ماجيسكيل ساعه دير فوليوم. دونك نو. بعدها راح ندخل في l'introduction générale. l'introduction générale هي بالنسبة للميموار هي آخر حاجة نكتبها، بعد نكتب الميموار خلصها نكومونسي نكتب l'introduction générale باش نقدر نقول فيها واش راح ندير. دونك الحوايج اللي درتهم نعاود نذكرهم، ولازم نهتم بها بزاف لأنها هي الحاجة الأولى اللي راح يقراوها لي ممبر جيري، هي l'introduction اللي هي l'introduction générale. l'introduction générale ما تكونش فيها قال مثلا تيتر 1 تيتر 2 تيتر 3، كونسيبت تكون سيكسيون وحده.
تحط فيها يعني تبوزي فيها يعني لو بروبليم تاعك ولا لو سوجي تاعك ولا لي زوبجيكتيف اللي راح تتبعهم يعني اللي تبحث عليهم في هاد لا ترافاي دو ريشيرش ولي ميثود اللي راح تستعملهم. وجينيرالمون هنا في الاخر الميموار يعني في لانتروديكسيون راح تقول مثلا الميموار تاعي تتكون مثلا من يعني مثلا من 3 ولا 4 شابيتر كما انا كتبت هنا 3 ولا 4 شابيتر، وتحاول يعني تذكر في كل شابيتر واش درت شو، تحاول ديما تبدل لو ستيل تاع يعني تاع يعني الكتابة باه ما يبقاش يعني تكونش يعني تكرار. مثلا تقول له بريمي شابيتر بريزونت، بعدا تقولو شابتر درت، بعدا تقولو انسويت هكا هكا، بعدا تقولو بارايور، ومن بعد تقول دون سيت بارتي كذا كذا كذا، ومن بعد في الدوزيام شابيتر تقول يعني تبدل ثاني لو ستيل، ما تقولش نفسها بريزونت بريزونت، دونك راح تهدر يعني كتيبة أخرى. في التروازيام شابيتر شوفوا ثاني استعملت يعني طريقة أخرى باش يعني نذكر هنا ونقول سوغا بريزونتي دون لو شابيتر 3، ومن بعد هنا ما نقولش شابيتر 4 نقول يعني لو ديرني شابيتر، وهكذا. يوم فا راح نقول لا كونكليزيون إلي بيرسبكتيف نتاعي. بار كونتر يعني كي نخلص لانتروداكسيون يجيو لي شابيتر. حنا لي شابيتر يكونوا عندهم علاقة بلو تيتر، يعني الشابيتر يكون عنده علاقة بالتيتر، يعني شغل يعني راح يعني كما نقولوا حنا ندير ايتا دلار. باغ اكزومبل الشابيتر الاول يكون ايتا دلار. شاك شابيتر يكون فيه كونكليزيون انتروديكسيون كونكليزيون، لازم نبدا بها هذه انتروديكسيون كونكليزيون. كاينه حاجه تانية لازم ندير يعني لا ليزون اونتر لي شابيتر، يعني لا كونكليزيون تاع الشابيتر 1 تكون تمهدي للشابيتر 2 باش تكون مكانش يعني هكا يعني ريبتور اونتر لي دو شابيتر. شاك شابيتر لازم يبدا في باجا، ما نقدرش يعني هنا نكتبو في لاباج هذه، لا لازم شابيتر يبدا في باجا جديدة، يعني هذه مفروغ منها. في الشابيتر يعني الثاني والثالث والرابع راح يعني نذكر يعني لي ميثود اللي استعملتهم ولي ريزلتا ولي ديسكسيون، هادو يجيو يعني في لابارتي نتاع لي شابيتر. بعد ما يعني تحدثت يعني على الشابيتر تاعي واش لي شابيتر تاعي واش يكونوا فيهم. دونك الشابيتر الاول جينيرالمون يكون ايطاد لار بارابور لي شابيتر الاخرين، يعني راح نحط لي ميثود اللي استعملت، لي ريزلتا اوسي. لي ريزلتا اللي راح نتحصل عليهم لازم يكونوا يعني سو فورم دي فيغور ولا دي طابلو، يعني هادو الاكثر استعمالا. اي فيغور في الميموار لازم يكون عنده ليجوند، يعني تكون عنده عنوان كيما هنا فيغور 1 يعني تاع شابيتر 1 خاص يعني يكون عنده عنوان اللي هو ليجوند، ماشي هكاك يكون مطايش. دونك طابلو ولا فيغور لازم يكون عنده ليجوند. جينيرالمون في بعد ما نديرو لي ريزلتا تاوعي نجيو لا ديسكسيون. لا ديسكسيون ما نروحوش يعني ديريكت يعني نحكيو على يعني لا ديسكسيون مباشرة النتائج اللي خرجوا لي، يعني راح ندير يعني تمهيد يعني لي ريزلتا تاوعي. على سبيل المثال هذا هما لي ريزلتا تاوعي. ندير يعني باراغراف ولا زوج نعرف فيهم شو هاد لا فيغور. قال لا فيغور 12 هذا راهو يقول باللي كذا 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 كذا. دونك لهنا هذه يعني تبداو بها لي ديسكسيون تاعكم. ثاني حاجه نذكر يعني لو ماكس تاعي ولو مين، يعني من بلاصه يطلع ومن بلاصه يهبط، هادو ثاني لازم يعني نتحدث عليهم. وحاجه اخرى هي يعني لقيت كيفاه نكومباري لي ريزلتا تاعي مع دوطر يعني شيرشور،
داروا ديجا لو طرافاي هذا يعني بطريقة أخرى، ولا يعني لقاو نتائج أخرى كومباري لي ريزلطات تاوعي بيهم. نتمنى انه هذا الفيديو اعجبكم. اذا عجبكم ديروا لايك، وما تنساوش الاشتراك في القناة ليصلكم الجديد اول باول. والى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله، اللي راح نتحدثوا فيه على لا كونكلوزيون و لي بيرسبكتيف و لي ريفيرونس ايضا كيفاش نديروهم. والى اللقاء.